الراية تاع الماشينة. السلام عليكم، ازول ازول، السلام عليكم. جاي ن partager معكم فيديو هكا على واحد l'auto لهنا مقيوسة BMW كما قاعدين تشوفوا فيها. هاي لهنا ال matricule تاعها نحاوه قلعوه، على بالكم علاش؟ خاطر هادي مخونه سرقوها. هذه هي تشوفوا فيها، هذه الطوموبيل مسروقة، خونوها داروا بها طرطيقة وقاسو جدها لهنا. تشوفوا هذه normal، بالك مولاي يحوس عليها نتاع les polices، من بعد كي يجيو يعرفوها، لان حاولوا ال matricule exprès باش ما يعرفوش شكون مولاها هذيك. بصح كان ال numéro ال châssis تاعها يعطولها VIN number باللغة الانجليزية، شا خلاوها لاش قلت لك بلي مخونه. انا نروحو للدار. الطوموبيل تاعهم يجوزو rapide لهنا، واحد ما يديرش مشكل. غادي باغي غير partager معكم حاجة كيما هكا باش تعرفوا بلي هنا في كيما قال لك غناها شاب حسني الحمري ولا شيكاغو. c'est vrai، انا عايش في الحمري تاع شيكاغو، في le sud تاع شيكاغو، راني في الحمري. هذه ماشي هنا، ما كاينش اللعب هنايا، طاق ولا ما نطاق هنا ما يلعبوش. هنا ماشي في le nord تاع شيكاغو la cité ولا كيما نقول les blancs عايشين تما les Américains normal. هنا هكاك عايش مع الامة المقوده، ما les êtres ما les crapules هنا عايش معاهم normal، شغلك في الجزائر. هاك شوفوا les portails قدم ندير الواحد بال cadenas، كراج مقود، شوفوا paysage مقود. الناس على كاع عايشه اللي قد حالها. انا قلت لكم في الماريكان، قلتها لكم plusieurs fois، الزوالي يعيش normal، الفقير يعيش normal. الفقر كاين هنايا normal، كاين la misère normal، كاين des Américains عايشين في زايدين في البلاد هادي des misérables normal. بصح هادو les choix تاع الحياة كل واحد كيفاش. زهره misère راهم متميزر في بلاده، وهذا c'est normal، ماشي حاجة. بكري كتجيني bizarre كون جديد، بصح هذاك فهمت مليح علاش. راك تشوفوا خاوتي كانوا يشربوا، ها شفتوا الميستي تاع الشراب، ها les Mexicains شفتوا هادو كاع des Mexicains قاعدين يشربوا من 5 تاع الصباح حتى 2 تاع الصباح، 3 4، من بعد كل واحد يروح. عندكم حمله ويشرب normal، شفتوه يشربوا normal. هذا مانيش حاب ندير الكاميرا normal يعني في وجههم باش نقول لك هذا يصور معنا، نبان لهم شغل latino كيما هما مكسيكي ولا le 4 juillet راهم تاني شيخين ارواح في بلادهم. المكسيك الامريكان شغل بلادهم، المكسيكي ماشي كيما حنا الجزائري يخمم يدير الفيزا ويخمم يدير الكوارت، هما ما عندهمش هذاك ال problème هذاك تاع الكوارت. هام قادرين هنا شفتوا، قالوا لكم نمشي بالعقل باش تشوفوا. ها قاعدين يشربوا normal، شفتوا يشربوا normal. ها فوق تاني مكسيكي صغير خابط، شفتوا. ها الاخر قاعد حاشاكم قاعد يبول، جابد ما يبول normal، شفتوه بالبيت. شفت قلت لكم نتوما مقفودين هادي نزح في بالكم الماريكان هادي شغلها صاحبي جنة فوق الأرض. صح الماريكان يعني عندك الدراهم تعيش normal، you pay you stay بالانجليزية، تخلص ترقد. هادي ماشي كيما فرنسا تخلص ال loyer دبر دار يقول لك demande الكوارت، ي demander لك بزاف من حاجة، autorisation de travail وين تخدم واش كوبي. هنا في الماريكان بدراهمك ترقد تكري normal، عندك كوارت ولا ما عندكش ما يهمهمش. هذا المكسيكي اللي تلقاه قاعد تما شارب تلقى عنده دار normal. C'est ça la différence، la différence ال anglophone و les francophones. Les francophones حاشاكم عطايين حقارة des racistes. باربيكيو، من بعد شوية ندير الباربيكيو تاعي، نتا ديرها في. على بالكم صعيبة الناس تاعنا جدد كي يجيو يفهموا اللغة تاع الكحالش، هي سهلة خلاص، يحكيو avec une façon raccourcie، ياكلوا بزاف الكلام. Normal يقول لك he will shoot you، بصح he gonna shoot you. انا نفهم منهم مليح. توت غير partager معكم هذا فيديو تاع Les Misérables، والسلام عليكم، peace and love.